السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى اخوات في الدنيا؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين، ينعاد عليكم الايام بخير. تعالوا نشوف النهاردة هنعمل ايه. هنعمل حاجة اسمها المكرونة البينك، او المكرونة بقطع الدجاج. تعالوا نشوف هنعمل فيها ايه. شايفين اللون الوردي البينك اللي أنا بقول عليه؟ بقطع الدجاج دايبة دوب. تعالوا نشوف المقادير بتاعت المكرونة بقطع الدجاج. يلا. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل حاجة اسمها المكرونة البينك، او لونها اللون وردي بقطع الدجاج. هنعمل ازاي المكرونة بقطع الدجاج ونخليها ازاي لونها وردي؟ تعالوا نعرف هنعمل ايه. معايا طاسة محطوطة على النار، والنار عالية، حطيت فيها معلقتين زيت، ومعايا قطع الدجاج زي ما احنا شايفين اهو قدامنا. هستنى بس الزيت يسخن، بعدين هنزل عليه بالبصلايه زي ما احنا متعودين. هننزل بالبصلايه، معايا البصلايه اهي. هبتدي اشوح فيها لحد كده ما احس ان هي دبلت، وانزل عليها بقطع الدجاج. تمام اهو معايا البصله زي ما احنا شايفين. تمام، هستنى تدبل شويه واوريكي انا هعمل ايه تاني فيها. تمام اهو زي ما احنا شايفين ابتدت البصله تخش في اللون الاصفر. هنزل بتوابلي علشان طبعا زي ما احنا عارفين تطلع ريحه التوابل تطلع من سخونيه الزيت زي ما احنا شايفين. ومعايا بهارات حلوه كده، البهارات اللي انت تفضليها. ومعاها كمان رشه حبهان وبهارات مشكله. ما حطيتش لسه الملح، هنزل بيه اهو زي ما احنا عارفين. برضو الريحه بتطلع معايا في سخونيه الزيت. وهنزل معايا بالثوم. توم كان فرزن، ابتدت تتشوح معايا. هبتدي انزل بقطع الدجاج زي ما احنا شايفين كده اهو، قطع صغيره خالص. وهبتدي برضو اشوح فيها. عايزه تحطي بقى فلفل اخضر تمام، قرن فلفل حامي كده برضو تمام. هبتدي اشوح فيها زي ما احنا شايفين كده اهو. احنا معاها لحد ما احس ان لونها اتغير. معايا فلفلايه حلوه كده، بارده او حاميه. برضو ليكوا حريه الاختيار، وليكوا حريه الاختيار انك ما تحطيش فلفل خالص، حسب حريتك. يعني في ناس بتحب الفلفل وتفضله، وفي ناس لا. يعني انا متخيله ان المكرونه ممكن برضو كمان انت حريه الاختيار انك تحطي زيتون او لا. تمام، هفضل اشوح فيها كده لحد ما احس ان هي دخلت في لون، ونرجع مع بعض علشان ما نطولش علينا الفيديو. لسه معايا بشرة طماطمايه صغيره، ومعايا معلقه صلصه عشان ناخد اللون اللي احنا عايزينه. معايا كمان نص معلقه توم، ومعايا كمان بشرة طماطمايه، ومعايا كمان معلقه صلصه بوريه من صلصه المحلات علشان تديني اللون اللي انا عايزاه. هبتدي انزل بيهم واشوح فيهم كده زي ما احنا شايفين. عايزه تحطي شطه حطي، بس انا حطيت قبل شطه حامي فما حطيتش شطه، استكفيت بيها كده. تمام، ومعايا كمان نص كيلو مكرونه. سلقت نص كيلو مكرونه، حطيته زي ما احنا عارفين في ميه عليها شويه ملح. اتسلقت جنبي على العين اللي جنبها. هبتدي اشوح زي ما احنا حاسين ان هي يعني زي ما يكون اتعصجت كده. تمام، هطفي عليها النار دلوقتي بعد ما تتشوح. دلوقتي خلاص خلصت تشويح في قطع الدجاج. معايا هشتغل بقى في البشاميل بتاع الصوص بتاعنا.
معايا 6 معالق دقيق او 5 صغيرين يعني مش كبار اهم. انا بعمل البشاميل على البارد، مش بشوح له زبده. هبتدي ادوب البشاميل معايا زي ما احنا شايفين. انا بحب اعمله على البارد عشان بيبقى اخف للناس اللي عامله دايت. لو انت حابه انك تعمليه بقطع الزبده تمام، مفيش اي مشكله. بيبقى كل معلقه دقيق عليها معلقه زبده او سمنه تمام. بس عشان الجماعه اللي هم بياخدوا بالهم من الدايت شويه، فانا بعمله على البارد وبتبقى نفس النتيجه. يعني انا بحصل على نفس النتيجه من اللي على البارد يعني كده زي ما احنا شايفين اهو. هبتدي اعمل البشاميل بتاعي على البارد، ومعايا طبعا التوابل بتاعته اهو شغاله لسه تقليب فيه اهو. هبتدي انزل عليه بنص معلقه ملح او حسب احتياجك للملح. الملح ده حسب رغبتك وحسب ما تحس ان هو محتاج او لا. معايا مكعب مرق برضو حطيته. لو ما عندكيش لبن ممكن لعمل البشاميل تحطي نص لبن ونص شوربه لو عندك متوفر شوربه. حطينا مكعب المرق عشان يدي طعم ونفس. ومعانا فلفل اسود وده المتوفر عندي. لو عندك فلفل ابيض تمام مفيش اي مشكله. بس في ناس هي فرق بين دوت ودوت بيدي نفس النتيجه، بس دوت بيدي لون اسود على اللون الابيض. لو عندك فلفل ابيض تمام مفيش اي مشكله، كله بيقضي الغرض برضو. ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. هبتدي ما سيبش البشاميل لحد ما اخلصه واوريهولك. معايا كمان قدرت اتحكم في المادة الدهنية بان انا اعمله كده. معايا معلقة زبدة حلوة كده حطيتها عشان تديلي لون لما احط البشاميل فوق المكرونة. طبعا كلنا بنعرف نسلق المكرونة، فعشان كده ما جبت الكوش سلق المكرونة. طبعا كلنا شاطرين. مية مغلية وشوية ملح ومعلقة زيت. هكمل فيه اهو زي ما احنا شايفين، ما خرصش معايا وزي ما هو اهو جميل. انا عايزاه متوسط التقل، مش عايزاه تقيل قوي ومش خفيف قوي. معايا طاجن بايركس هيخش الفرن او اي صينيه متواجده عندك. هاخد كميه المكرونه اهي معايا تمام. هاخد نصها كده اقلبها بقطع الدجاج اللي انا عملتها. هقلبها كده كويس في بعضها، وبرضو انزل عليها بحبة بشاميل كده تمام، واقلب فيها كويس بحيث ان هي تختلط مع بعضها وتتجانس. طبعا قلبتها زي ما احنا شايفين كده، قلبتها جبت البشاميل عليه كده، تحسوا ان الصوص بقى المكرونه شربت البشاميل. وسايبه شويه بشاميل كده اهو تمام. هرتبها بس كده في البايركس، ونجيب منديل كمان نمسح البايركس بعد ما نخلص، لان العين بتاكل قبل بقنا. رتبتها اهو زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى بقيه البشاميل اخده معايا احطه عليها وعلى الوش تمام. طبعا احلى طبقه هي طبقه البشاميل للناس اللي بتعشق البشاميل على كل شغلنا. بجد بيبقى تحفه اهو تمام. خلاص خلصنا دور البشاميل. هرتبه بس كده معايا وهدخله الفرن بالشكل دوت. عندك جبنة عايزة تحطي عليها بس هي تمام مش هتاخد حاجة تاني. نحطها في الفرن بالشكل دوت واوريها لك، وبكده اكون طلعتها من الفرن. بصي بقى المنظر بجد تحفة. طبعا احنا لما نيجي نغرف فيها هنلاقيها حاجة كده واو. تعالوا نطلع حتة مع بعض كده ونشوف. لو عجبك الفيديو بقى ما تنسيش لايك واشتراك في القناة
عشان يوصلك كل جديد مني. بصي بقى لونها عامل ازاي مع الابيض. بصي الابيض مع اللون الاحمر بتاع الطماطم مديني اللون الوردي التمام. خطير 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 خطير. جربي طريقتي عشان يوصلك كل جديد. ما تنسيش الاشتراك ولايك لايك لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.